يقلعونا. ليكن هي مرقت وحدة. هيك والله ضربي. يفتح عينه. انا ما بعرفه، انا ما بعرفه هذا الزلمه، انا متبرئ منه هذا الزلمه. ايو yo yo، كيفكم؟ شو اخباركم اصدقائي؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم الفيديو مع هذا اللي هون. Hello، hi here. شو فيديو اليوم شريك؟ نشوف صوره. اخي تعال انت قدمك. اليوم حنشوف صوره هو وصغير ومنظره بلا دقن. ما في مخ هذا الشخص ما في مخ ابدا. ما في. حسبي الله. عم تحكي شيء؟ لا ابدا ابدا. فيديو اليوم عن جد حيكون انه ردة فعل عن نبيل على صوري وانا وصغير شلون. Okay خلينا نبلش باول صورة. الصورة الأولى صورة شو متصور قدام بابا نويل؟ ايه يا محمد ديكو. ما بدقن، ما بدقن، ما بدقن. هي معلم ما كنت بتسوى شيء بلا هي. هذا الحكي هذا كنت ب 2016، يعني قبل شو 5 سنين. هيك ما في دقن، لا في شوارب، لا في دقن، شعراته هيك قدهم قد شعراتي يمكن. من 5 سنين صار هاي الصورة. الصورة اللي بعدها صورني انا وعامل هيك. امسك امسك شوي جوا. صورني انا وعامل هيك. لا والله كنت هيبة والله عن جد. ايه ايه هيبة. ايه. صورني وانا الوردات وراي. عجيني. هذا الفيديو حاسمح للتنمر فيه انا. ليش كنت بارد؟ بتعرف شعراتي احلى هلا من هلا. كان بارد؟ شو بارد يعني شو؟ وشي ازرق كان؟ وشك ازرق. روح للي بعدها، شو رأيك؟ ايه. يلا نروح للي بعدها. الصورة اللي بعدها عنا هو كامش البسة البسينة وكامش جوال. على فكرة بقالي سنين. والله؟ ايه. تقولوا هلا فايق يا ما شربان شيء قصة. بس والله ليك كنت آدم يعني. هلا فلتان يا بيعرف حاله فلتان. هلا بيعرف حاله فلتان. عفوا. انا بما انه شخص محترم ما حرد عليه، انه اذا حرد عليه والقطة قرفانة من حياتها هيك عم تقول لك يوميتها كنت قاعد هيك، كنت خاف من القطط شوي، هلا بخاف من القطط بس هيك مبين هيك واقف هيك عامل هيك هيك عامل هيك عامل هيك عامل يي يي يي. فهون بنشوف انه القطة قرفانة وكان الجوال وخايف، ما بعرف خايف تاكله، والله ما بتاكل القطة، ما بتاكل جوالها. جوال بوكيت. لا ولا لي جوال ما عليه القيمة بوكيت. ستاي ادب. اللي بعده تحيا برشلونة. لا لا bro bro يرحم جدك bro. في وحدة تبعين كمان برشلوني للأبد. أني ارجيني اياها هي. هي لا بس كنت برشلونة. ايه هلا هلا اشوفها برشلونة للأبد. برشلونة وفخير. لا مو ما شعلتها كلها، بس شعلت النمرة مو هي نايلة، قام صاخت شوي من فوق. شلون رجعها؟ بالتالي نعرف انه هون هذا العينتين هو نصاب كبير، الا صاحب الكنزة اللي هذا النصاب نصب عليه على اساس انه هي محروقة. هذا الزلمة بحب اقول لك انه هو نصاب كبير، واذا شفته بالمستقبل عطيه هذا الزلمة اذا بتشوفه بوسه من بين عيونه ومدري شو. هون نفهم انه السيد بدر كان برشلونة، السيد بدر ما بعرف كان هيك كثير مفتخر ببرشلونة وبميسي. يا زلمة ليك الدبان حيقتلنا يا زلمة الدبان. هو الدبان ما بيوقف غير على الزبالة. تعيش وتاكل غيرك. شو الزلطة؟ ليك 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 يا محمد يا محمد يا محمد، لك لسه لسه جاء الدليل لصدق حديثي فورا هيك نطت عليه الدبانة فورا حتوقف عليه. الدبانة بتعرف تقصف جبهات يا زلمة. ليك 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 وافع على الكاميرا. جوالي. صحيح صحيح. ريال فوق انت برشا الريال فوق البناية برشا تحت الصرماية. ساعة 2008 2011. هلا صاروا يعملوا دسات راب. ايه لا انت مالك قدي انت يو. ليك ليك رقبتي بتتحرك كلها. يا قدامي مغبرة قدامي نامي جوزي لم. ناخذ الصورة اللي بعدها. اي نفسها تبع السعودي مو؟ شو؟ من نفسها تبع السعودي؟ هاي السعودية. هي اللفة. هاي صورنا فيها سكتش. ايه مو نفس السعودية بالله. شوفوني انا لابس نشرت الصورة على الفيس. هيك شوفوني انا لابس اديداس. بعدها بعد الاديداس هي. شو هالصورة؟ مشان الله، ليش حاطط فلتر على الماسنجر هذا؟ ايه بس ليش حاطط قطة على راسك يعني؟ شو جاي ببالك تتصور فيها؟ هيك مخ حيوانة. المهم ناخذ اللي بعدها. يا استوائي انت، يا افاك يا استوائي. شو عم تفكر؟ شو كنت عم تفكر؟ هدول الصور على الفيس هلا يعني الحساب. قول والله. والله. انت تشوف حسابي تشوف فضايح قديم. في جزء ثاني لكان في جزء ثاني حينزل على قناته ردة فعلي انا على صور هو صغير. اذا ما بمعطك معطك هلا والله. شايف تبعتك انت حلوين اشوى من صوري لسه. انا صوري. ناخذ الصورة اللي بعدها. ورجيني. I love you. I love you baby. قدام هذيك الشجرة. شوف هذيك الشجرة. والله اي والله ليك بس كانت صغيرة الشجرة. ذكريات ذكريات ذكريات. بكرة هذا الفيديو يمكن نرجع له وقت نصير شباب. وقت نصير شباب. okay. هذا ما حيصير بس انه بنت. 1 minute please. Just 1 minute. لك يا زلمة عم امزح والله عم امزح. لا ولك شريك والله ما ضل معي مصاريك، ما ضل معي مصاريك. تعلمتها لسه. بنشوف في هي الصورة انه بدر عامل قلب حب، بس لمين القلب؟ رفيقتي بصف الاول اسمها لما. لما اذا كنت عم تشوف. مين لما عن جد يعني في؟ عن جد في؟ لا مو لا لا هي هيك عفوية. بتعرفني انا مو فلتان ابدا. ادمي ابدا كثير ادمي. يلي بعده برشلوني للابد وانا ريالي، وريال فوق البناية وبرشلونة تحت. تذكر لما كان يقولوا لنا اعمل هيك سك سك شيء، تذكر لما كانوا يقولوا لنا اعمل هيك صور 2008 او هيك هيك اعمل على خاصتي هيك. لا لا لك هي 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 اشياء بس. اخر صوره هذا مين؟ هذا صباغ؟ اوه هذا رفيقنا بالمدرسة، هلا ما بتعرفوه، شخص ثاني عن جد. هاي الصورة ب 2017، هاي الصورة هيك شفتها ولا لا 2019 ولا واحد ولا بيشبهه هلا ابدا مثل ما هو، يعني طبل بالدنيا مزمر بالاخرة، بس هو زايد دقن وشوارب، يعني صاير زلمة بس من ورا هدول الشغلات، بس الباقيين كلياتهم لا. احسن ما تكون معك. شبيك لسه هلا عم يطلع، اعطيك نصائح لتطول دقنك. يا لهونا ليكون هي مرقت وحده. شبيك والله ضرب يفتح عينه. انا ما بعرفه، انا ما بعرفه هذا الزلمة، انا متبرئ منه هذا. ولهون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبك الفيديو لا تنسى تعمل like share subscribe و يا دام مغبرة يا دام. انت ما صرتش مسنا يعني. شو؟ ما صرتش مسنا، ما صرتش مسنا. Just one minute please. الله يغضب عليك، يغضب عليك. انت ابوي، انت امي، انت اخوي، اعطيك اكتب لك شيك بالثروتي. انا كسر راسك. لا تعالوا اقف علينا مشان الله، شو رايك؟ تاخذ القناة تعمل subscribe. هاي شيء من صرصور عامل صرصور صرصور عامل شيء انه عم نصور الصرصور. ما بعرف القصة، صورنا هلا فيديو هنيك هنيك، فكل دقيقة يطلع هيك صرصور من الشجرة هيك عم بتمشى على ال stand، ما في شيء عادي يعني بسيطة. المهم فهلا انا بشوف مرة من هنا هاي، اذا بدك انا بعطي يوم السبت يوم الجمعة هيك يعني فاضي بعد صلاة بعد العشاء. تمام بعد العشاء بعد ما حنطير حنطير من كسرة الهواء. المهم انت على فكرة كنت ليك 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 عم تتمشى. cut.